افاجئك بالحياة. هاي آخر أيامي وكل شي ما رايد. نعم. هديت وعلمتني الدنيا ما رادد. كنت بالشارع ألعب واركض وفرحان، بس تفاجأت لما صرت والد. لا تحكي لي قصة صغيرة قبل النوم، شفت مشهد ودم من الرعب جامد. شنو هذا؟ أباوع بالمراية وألتفت على البيت، واحد مثل شكلي على الدرج قاعد. وهذن الشققتهن مو رسايل ناس. نعم. هذني شققتهن مو رسايل ناس. هذن الشققتهن مو رسايل ناس، بيهن دمعة أم وشيبها الزايد، وكنت أضحك وأنت تقطع المرسال. نعم. وأقول لك ليش حتى إحساسي ظل بارد، الجبان اللي بالحرب يتفرج على الخيل، ومن تخلص يقطع جثة القائد. الله. ما منتبه، ما أدري المشاعر عيب، ما منتبه، ما أدري المشاعر عيب، ولا متربى صيرا بالزعل حاقد. أنا حتى عدو وهو جاي يموت رتب هدومه مثل التوه متواعد. الله. الله يسلمك.